بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم الطلبة والطالبات. ان شاء الله اليوم غنبداو نخدمو الشابيتر 3 من الهيدروكاربور اس ام سي اس اس 4. هاد الشابيتر خدي فيها لي زالسين. لي زالسين حنا كنعرفو لي زالسين هما جميع لي موليكول اللي تيكونوا فيهم لا دوبل ليزون، يعني فيما نلقاو دوبل ليزون يعني عندنا هداك الغازين. اول حاجه سانتيز ديال لي زالسين. سانتيز ديال لي زالسين يعني كيفاش كنبريباريو لي زالسين. اول حاجه غنشوفوها هي ديزيدرو هالوجيناسيون. اش كتعني هاد ديزيدرو هالوجيناسيون؟ هاد هالوجيناسيون يعني كنشوفو ليليميناسيون E1 ولا E2 ديال لي هالوجين. لي هالوجين اللي عندنا كنعرفوهم حنايا، مثلا بي ار سي ال اي موان شي موان، ما عليناش. حنا شنو قلنا؟ كنطبقوا عليهم العلاقه ديال E1 ولا E2، يعني كنديروا ليليميناسيون ديال بيتا ايليميناسيون. مثلا عندنا حنا هاد اكس هذا مثلا هو الهالوجين ديالنا، بغينا نديرو ليليميناسيون ديالنا حيت حنا عارفين ليليميناسيون دائما كتعطينا لالسين، يعني دي اون فوا كنسالو من ليليميناسيون دائما كنلقاو في الاخر لالسين. ما عليناش. مثلا عندنا هاد الكربون هذا اللي هي ان هالوجين، بغينا نديرو ليليميناسيون كتكون عندنا واحد الباز كتاتاكي لينا هاد الاش هذا، هاد الليزون هادي كتبقى كتهبط لهنا كتفورمي لنا الدوبلي وكطير لينا هاد اكس هذا. علاش؟ حيت الا فورمات لنا الدوبلي هنايا غيولي هاد الكربون داير ليزون مع ار 4 ومع ار 3 ومع اكس وجوج مع هذا، يعني خمسه ما يمكنش، يعني ضروري نطيرو هذا. هنايا هاد ليطا دو ترانزيسيون ولا المرحله الوسيطه كتبين لنا شنو وقع. هنا كان عندنا هنا بي اتاكات لينا اش، ها هي غير واحد بتيت ليزون. هاد ليزون اللي كانت هنايا هي رجعت لينا لهنايا، وهاد ليزون هادي تاغاشات مشات لينا. في الاخر كنلقاو لينا بلي راه عندنا السين. ها هي الميثود الاولى كيفاش نكونوا هاد الالسين هذا، يعني ليليميناسيون او ولا او 2 كتعطينا ان السين. وكاينه ديزيدغاتاسيون دي زالكول، وهذيك ديزيدغاتاسيون ديال لي زالكول كاين فيها واحد المشكل. مثلا حنا قبيله درنا ديزيدغاتاسيون ديال لي هالوجين، يعني حينا لالوجين هذاك ما كتلقاش معاه مشكل. ولكن الالكول او اش حنا كنعرفوها باز، يعني انت الا كنتي خدام في ميليو اسيد وبغيتي تاغاشي ان باز ما يمكنلكش. هذا هو المشكل فين كاين. يعني الا بغينا نديرو ديزيدغاتاسيون باغ ناسيد، يعني الا كنتي خدام اون ميليو اسيد وعندك او اش هي اللي بغيتي تحيدها ما يمكنش، وعندك او اش هي اللي بغيتي تحيد راه ما يمكنش. حيت علاش؟ حيت انت او اش باز وانت خدام ديجا في ميليو اسيد ما يمكنلكش، يعني ما يمكنش تكون تحيد الباز وانت خدام في ميليو اسيد. شنو كنديروا في هاد او اش هادي؟ غنحاولوا نحولوها لاش دوزو، غنديروا لها ليليميناسيون. يعني كتشوفوا هاد الدوبلي هادي ديال او اش كتاتاكي لينا اش بلس، كترجع لينا او اش 2 ولا اش دوزو، عاد كتجينا هذيك الباز ديالنا كتاتاكي لينا اش، وكنديروا عاوتاني سامبل ديال او 1 ولا او 2 بحال يعني في الاخر نيشان غتلقى السين ديالك. يعني اون فوا تشوف عندك او اش هو هذاك اللي بغيتي تحيدو وانت خدام في ميلو اسيد، ما يمكنش تحيدو اول حاجه حتى تحولو لاش دوزو، عاد امكانك دير ليليميناسيون ديالو. كاين حنا واحد المشكل اخر، ولا ماشي مشكل، كاينه واحد الظرفيه اخرى، انك مثلا بغيتي دير ليليميناسيون مثلا ديال اكس بصفه عامه، هاد الريغل هادي دو سايد زيف كتبين لنا اننا فوقاش كندير ليليميناسيون. مثلا نتايا مثلا عندك سي اش سي اش 3 سي اش 3، حتى عندك هنايا سي اش 3 سي اش 3 اكس ديالك. انت باغي دير ليليميناسيون ديال اكس، انت عارف بلي راه غتحيد، خصك تحيد واحد الاش من بيتا، تحيد واحد الاش من بيتا، من بيتا اليميناسيون غندير البيتا اليميناسيون، يعني خصك تحيد واحد الاش من الكربون بيتا ودير لي تفورمي الدوبلي وطير اكس، حنا عارفينها. ولكن اللي تشوف بحال بهذا المثال هذا، ها هو عندنا هذا الكربون هذا بيتا، وعندنا هذا الكربون هذا بيتا، وعندنا هذا الكربون هذا بيتا. اين واحد اين اش غنهزو، نهزو هاد الاش ولا هاد الاش ولا هاد الاش. غير دو سايتيف شنو كتقول لك؟ كتقول لك لالسين لو بلي، لالسين اللي كنلقاو في الاخر خصو يكون بلي سبستيتي. يعني انت كتمشي تشوف هذيك الكربون بيتا ديالك، الكربون بيتا خصو يكون بلي سبستيتي. ولا موان هيدروجين، يعني نفس الحاجه موان هيدروجين، يعني ما عندوش الهيدروجين بزاف ولا لاصق فيه بزاف ديال لي ار. كما كنشوفوا في هذا المثال هذا، عندنا هذا الكربون هذا اللي ا 3 اش، هذا اللي ا 3 اش، ولكن هذا اللي ان سول اش و 2 ديال ار.
يعني مادام قلنا باللي بلي سوبستيتيي، هذا هو الكربون بلي سوبستيتيي، يعني غنديرو ليميناسيون في هذا الكربون هذا. يعني غتكون عندنا واحد الباز غتعطاكي لينا هاد الاش هذا، هاد الليزون هادي غتفورمي لينا وطير لينا اكس ديالنا، يعني غتعطينا سي اش 3 سي اش 3 دوبلي سي اش 3 سي اش 3. دائما هذا هو الماجوريتير. بامكانكم ديروا ليليميناسيون ديال هذا، ولكن غنجيكم واحد الكومبوزي مينوريتير، يعني ما خدامش. يعني الا كنتو في لي زيكزام وكانت عندكم ليليميناسيون كانوا عندكم بزاف، ضروري ديروا الماجوريتير، ضروري ديروا الماجوريتير ماشي ديروا مينوريتير. ها هو. دابا نبداو بالميثود الثالثه باش نكونوا انالسين. هاد الميثود الثالثه شنو هي ليليميناسيون ديال هوفمان ولا الرياكسيون ديال هوفمان. شنو كتقول لك؟ تيقول لك ملي تيكون عندك واحد الالكان اللي واحد لامين، ملي كنزيدو سي اش 3 اي اش جي او اش موا اش 2 او كتعطينا واحد لاسين بليس امين كواترنير. الميكانيزم ديال هاد الرياكسيون هادي سهله. عندنا سي اش 3 سي اش 2 سي اش. هادي تقدروا تلقاوها في لي زيكزام كتحط، ولكن ماشي بالضروري يعطيكم بحال هاد الكومبوزي هذا، يقدر يعطيكم كومبوزي اخر، ولكن دائما كتكون فيه نفس الحاجه. اول حاجه كنديروها كنزيدو سي اش 3 اي. عندنا هاد الدوبلي هادي ديال ان كدير لنا اتاك ديال سي اش 3 وكطير لينا اي. كنديرو واحد سبستيسيون نيكليوفيل، يا اما واحد يا اما دو، بحال نفس الحاجه. غتشد هادي اتاكيها وطير لك اي. شنو كنحصلو؟ سي اش 3 سي اش 2 سي اش سي اش 3 ان بلس. سي اش 3 سي اش 3 سي اش 3 بلس اي موان. هذه اللي طيرنا هنايا هي بلس اي موان ديالنا هنايا. المرحله الثانيه شنو كنزيدو اش جي او اش. هاد اش جي او اش شنو كدير لنا؟ كتعوض لينا غير هاد اي موان ب او اش موان، حيت او اش واحد الباز بلي فور كو اي. يعني او اش قد اغاشي لنا واحد الاش ملي غنديرو ليليميناسيون، حيت قلنا ليليميناسيون دو هوفمان يعني غنحيدو واحد الاش. هاد او اش هادي باز بلي فور كو اي. هادشي علاش ملي كنزيدو اش جي او اش كتحيد لنا غير هاد اي كتعوضها لنا ب او اش. يعني شنو كنلقاو سي اش 3 كنلقاو سي اش 3 سي اش 2 سي اش ان بلس سي اش 3 بلس او اش موان بلس اش جي اي. حنا ملي عوضنا هاد او اش عوضناها اي بقات لنا هاد اش جي بلس، لصقات لينا في هاد ايمو بقات لنا هنا او اش موان صافي. دابا كاينه واحد الحاجه مهمه انكم خصكم تعرفوها بالنسبه للإليميناسيون. حنا الإليميناسيون بصفه عامه كنعرفوها بيتا إليميناسيون، يعني دائما بيتا إليميناسيون. دي ماشي مشكل ياك. هنايا في كاين الفرق بينها وبين سايد زيف. ليليميناسيون قلنا عندنا البيتا إليميناسيون، وكاين الفرق بينها وبين سايد زيف ان هاد هوفمان هادي كدير لك ليليميناسيون بالنسبه للكربون بلي هيدروجيني، العكس بالنسبه للسايد زيف. سايد زيف كتقول لك العكس. يعني لاسين اللي غنحصلو هنايا، يعني لاسين الماجوريتير اللي خصو يكون هنايا ضروري يكون هو لو بلو هيدروجيني. يعني مثلا حنا عارفين بلي غنديرو ليليميناسيون بيتا، حنا عندنا هذا هو اللي بغينا نتهناو منه. يعني عندنا هذا الفا اللي ديريكت ليه الفا، وعندنا هذا بيتا وهذا بيتا. هاد بيطاوات هادو بجوجهم خصنا نشوفو البلو هيدروجيني منهم ونديرو ليه ليليميناسيون، يعني نديرو موا اش دوزو. حنا عندنا هنايا 3 هيدروجين، عندنا هنا 2 هيدروجين، يعني ملي غنجيو نديرو موا اش دوزو مثلا حنا عارفين بلي غنديرو هنايا هادي امكاننا نرجعوها سي اش دو اش. هاد او اش هادي غدير لها الاتاك تاغاشي لنا هاد الاش هذا، هي او اش موا مع اش تكون لنا اش دوزو. هاد الليزون هادي غتفورمي لنا الدوبلي ونديرو الديبار ديال هاد لامين كواتيرنير. يعني في الاخر غنلقاو سي اش 3 سي اش 2 سي اش دوبلي سي اش 2 بلس ان سي اش 3 3 فوا. هادي توجور هوفمان ضروري تلقى واحد لامين كواترنير في الاخر ديالك، ودائما لاسين الماجوريتير هو اللي تيكون بلي هيدروجيني. يعني هاد هوفمان هادي الميثود الثانيه
باش نحصلوا على لاسين ديالنا. دابا نشوفوا الميثود الرابعه كيفاش كنحصلوا على السين. بامكاننا نديرو الريدكسيون ديال لالسيين. شنو قلنا؟ كنزيدو H2 sur PT désactivé. هاد H2 sur PT désactivé كتهرس لينا هاد الليزون هادي، ها هي دو ليزون، وكتعمر لينا بلي اش هادشي اللي ناقص. عمرتنا هنا سي، الا درنا دوبليزو يبقى ناقصو اش، عمرتنا اش عمرتنا اش. مثلا كون زدنا هنايا ال اي ال اش 4 لا ريدكسيون نيشان غتهرس لنا دوبلي كامل. هرس لنا هي مثلا نكتبوها، غتهرس لنا تعطينا ار سي سي ار، غتخلينا دوبلي، غتخلينا ان سول ليزون، ونعمرو بلي اش داكشي اللي ناقص. هذا هو الفرق بيناتهم. وكاين بالنسبه لنا كاينه لا رياكسيون ديال فيتيك. الرياكسيون ديال فيتيك كتقول لك ملي يكون عندك واحد سي دوبليزون مع، وعندنا عاوتاني الرياكسيون ديال فيتيك كتقول لك ملي كيكون عندك سي دوبليزون مع الفوسفور لاصق فيه 3 ديال الفينيل، وعندك زائد واحد السيتون، ديما كنحصلوا على سي دوبليزون سي بي بي اش 3 دوبليزون او. يعني هذاك السي، هاد السي هذا تيفورمي لنا ليزون مع هذا، وهذا كيفورمي ليزون مع هذا. الميكانيزم ديالو اول حاجه خصنا نشوفوا كيفاش حصلنا على هذا. يعني البريباراسيون ديال هذا كيتسمى يوليور دو فوسفور، بريباراسيون ديال يوليور دو فوسفور. يعني كيفاش حصلنا عليه؟ هنا عندنا هاد بي اش 3 تكون عنده واحد دوبلي، كنزيدو على واحد ار سي اش 2 اكس. هاد الدوبلي هادي كدير لنا اتاك وكطير لينا اكس. هذه سبستيتيون نيكليوفيل عاديه، سبستيتيون نيكليوفيل عاديه. يعني غتعطينا ار سي اش 2 بي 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 اش 3 اش 3 بلس. كنزيدو واحد الباز كي فوق كتسمى البوتيل ال اي. هاد البوتيل موان كتاغاشي لينا واحد الهيدروجين من سي اش 2 وكتعطينا ار سي اش موان بي بي اش 3 بلس. هاد ار سي اش موان بامكاننا نهبطوها، نديرو واحد الفورموليميت ديالو، تهبط هادي هنايا تستابيليزينا بجوج. ار سي اش دوبلي بي بي اش 3. لكن حنا من الاحسن نخدمو بهادي. دابا ليطاب الثانيه، هي الرياكسيون ديالنا. يعني مثلا عندنا ار سي اش موان بي بلس فينيل 3 زائد واحد السيتون ديالنا سي دوبليزون. حنا عندنا ليطاب الثانيه هي هادي. عندنا حنايا او دوبليزون سي، عندنا هذا موان هذا بلس باغ لي فين ديكتيف، حيت هذا بلو الكترونيغاتيف كو هذا. دائما هذا سي دوبليزون او، دائما هذا دلتا بلس. يعني عندنا هاد الموان هادي غتاتاكي لينا هادي ودير لنا الديبار. هاد الموان هادي غتاتاكي لينا هاد البلس. يعني غتجينا شنو؟ تجينا ار غتجينا شنو؟ غتجينا او، هاهي او سي، تجينا هنايا بي اش 3 سي اش ار. وكنديرو واحد يعني هاد ليزون كتهبط كتفورمي لينا هنايا وكتفورمي لينا هاد الدوبليه هادي. يعني شنو كيعطينا في الاخر؟ كيعطينا لاسين ديالنا سي دوبليزون سي اش ار. مثلا الا كان عندنا هنايا في البدايه هاد الجوج هادو، كان عندنا هنا اش ار، كان عندك ار من هنا غدير سي اش ار وتبقى لك ار في الاخر زائد بي اش. طبعا